اخبار وسام ابو علي ايه يا حلوين؟ بحب ابدا الفيديو بتاعي ان انا اشكر المتابعين بتوعي بسبب التفاعل معايا على المحتوى اللي انا بقدمه. بس في حاجه جديده ظهرت، بقى في ناس يدخلوا يقولوا انت لجان في سكريبتات بتتوزع على الواتساب، انت مين علشان تتكلم على النادي الاهلي ومش عارف ايه الاشكال اللي ظهرت علينا فجأة، وكل واحد ملوش شغلانه يطلع يتكلم ويجيب سيره الاهلي. فلازم اشكر الناس دي برضه، يعني زي ما بنشكر الحلو لازم نشكر الاقل حلاوه، يعني عشان خاطر الدنيا تمشي يكون في توازن كده. فالناس اللي بتدخل تشتم المحتوى بتاعه ما بيتكلموش اساسا، ما بيتناقشوش معايا اساسا كحقايق، فانا اشكرهم برضه لانهم متابعيني وبيتفاعلوا معايا. الحلقة دي خاصة بنادي الزمالك وقناة نادي الزمالك ووسام ابو علي، اللي لازم نجيب سيرة الاهلي في اي جملة مفيدة عشان خاطر نتشهر. واخد بالك انت، نادي الزمالك ومجلس ادارة نادي الزمالك النهاردة عملوا حاجة حلوة قوي بقيادة جون ادوارد. جددوا عقد عبد الله السعيد صاحب ال40 عام بمبلغ وقدره كام مليون، تقريبا كده قد المبلغ اللي زيزو اخده من نادي الاهلي في الضرائب المصرية. مش 5 مليون جنيه، هم اكتر، يعني 3 مرات في الموسم للاعب عنده 40 سنة. من كام يوم كان بيتحدى جمهور الزمالك ومجلس ادارة نادي الزمالك، انا عايز اجدد برقم اعلى من ده مليون مرة، يا اما كده يا اما همشي. جمهور الزمالك عرف عبد الله السعيد الفرق ما بين جمهور الزمالك ونادي الزمالك ومجلس إدارة نادي الزمالك والأهلي وجمهوره. جمهور الزمالك هو اللي بيتحكم في اللاعب، هو اللي بيتحكم في قرارات مجلس الإدارة، مش مجلس الإدارة اللي ناشر كتايب إعلامية علشان خاطر يجملوا في النادي الاهلي ومجلس ادارة النادي الاهلي، وامام عاشور يتمرد على النادي الاهلي علشان يتساوى ب5 مليون جنيه، قصد العقد بتاع احمد سيد زيزو. ووسام ابو علي اللي قصة ورواية لوحده عمال يتحايل عليه علشان خاطر يكمل في النادي الاهلي. وزي ما قلنا في الحلقات اللي فاتت، مغضوب على محمود الخطيب فحنفية الفلوس مقفولة. النادي الاهلي حاليا بيحاول ينيم جمهوره في الاعلام لحد ما يشوفوا كفيل يدفع لهم فلوس لوسام ابو علي. وفي الفترة اللي جاية هيقول لك العرض بتاع الدوري الامريكي ضعيف او الفريق الامريكي ضعيف، وسام ابو علي لسه نسبة اعادة البيع مش مجمع معانا ومع النادي الاهلي ومع النادي الامريكي، ويطلعوا يقولوا لك بحوارات كده ينيموا بهم جمهورهم لحد ما وسام ابو علي يمشي من الاهلي فجأة، ويبقى كده علم عليهم تعليمة رمضان صبحي بتاعت قدامك ساعة وترد علينا. قناة نادي الزمالك الحقيقة انا كنت اتمنى كمشجع زملكاوي ان انا اشوفها بتتكلم على الشغل بتاع جون ادوارد ومجلس ادارة نادي الزمالك الحالي. مجلس ادارة نادي الزمالك من اول ما تولى الرئاسة وهو بيقدم عبث، شفنا موسمين كوارث كل جمهور الزمالك اجمع ان عمر ما حصل في الزمالك اللي حصل في خلال الموسمين اللي فاتوا بقيادة حسين لبيب. حسين لبيب بدأ يتفاعل مع الجمهور وينفذ اللي الجمهور عايزه. جاب لهم جون ادوارد بيجيب صفقات بمبالغ على قد ميزانية نادي الزمالك، وصفقات لها اسمها والكواليتي بتاعها في كرة القدم. قناة نادي الزمالك ما بتتكلمش على الكلام ده خالص، ما بتدعمش النادي. فانا بصراحة مش عارف هل هي شعار واسم نادي الزمالك بس هي قناة سي بي سي سفرة، ولا فعلا القناة دي موجهة ضد نادي الزمالك. كل اعلاميين نادي الزمالك بغض النظر عن القناة منتشرين في القنوات الفضائية، اللعيبة القدامى في نادي الزمالك بالتحديد علشان هو اللي بقى اعلامي دلوقتي، بيتكلموا على كوارث ومشاكل في نادي الزمالك وتخليص صفقات نادي الزمالك ملوش علاقة بيها علشان خاطر يثيروا الرأي العام على مجلس الإدارة وجون ادوارد. وده كان حال النادي الأهلي بمجلس إدارته ونادي الزمالك بمجلس إدارته وجمهور نادي الزمالك رقم 1 في العالم.